22 8 2012، قصف صواريخ على مدينة كفر والجرحى في مدينة كفر. خلص خليك برا شوي. لكن انا ما يعني كنت في كفر 22 8 2012. ايه في شرايح، في شرايح، شرايح. بس ما هي نازلة. انا شفتها ما هي نازلة. على العظم نتركها للمراقبه ونشوفها. العجان اللي كان معك وين؟ هذا كمان عجان صغير. وين اللعيبه يا وين؟ هذا صاحب الموتور؟ لا هلا اخوه كان عم بيقولوا له ما هو نروح على المشفى، اخذوه احمد الاقرع. روح لحقوا لهونيك خوفتن. هو هلا اجى لهون قالوا له اخذوه على مشفى الاقرع. في شرايح.